لعن ابو لسان سلطان العراده يوم حملها خبر ما هو بزين. يا مدعس شلها من افاده باختصرها كلها في كلمتين. المره لو بات قاتلكم زياده ما مثلك باجي سيدي حسين عقل. قلنا بعدكم سلطان في مارب اباده مثل ما الفاروق في غزوه حنين. جيل حظك غير ما عندك اراده لا تطقطق وانت جنب الوالدين. حط يا طرطور في لكفك بياده وانزل الميدان نطحن طحين. مرحبا ترحيب من يقدح زناده لا تعهد في شده ولين له عنيد على مع الباريج هذا حسب توجيهات مرفوع الجبين قايجي عبد الملك وحنا عتاده في رضا القيوم رب العالمين. مرحبا ترحيب يصدع بالافاده من بطون البندقيه مرحبين يا معربد كف هرجه اللداده بايجي ملطان بشمال ويمين كف سب وكذب وصمت يا سعاده من تقد وند لانصار الحسين لا تناطح راس باتمسي حصاده أو يقودك غصب مكتوف اليدين قبلك العنصار تسعى للشهادة كل وقت وكل آن وكل حين مثل ما تسعى لحلمك والسعادة حلمنا صد العدا والكايدين مثل ما تسعى لحلمك والسعادة حلمنا صد العدا والكايدين وانت والأسياد محكوم العبادة قبل تعجلنا عجلناكم عجين ليش صدك والتحجر والنقادة وانت في مرمى العذل والناقدين عبد الإسرائيل تعبدها عبادة والخلايق يا منافق شاهدين ليت ذاك البطن من قبل الولادة بك نطح ولا سقط منها الجنين بعت شعبك وهلها عسكر وقادة بعت صحب وقوم واخوان وبنين فالخيانة صار لك مبدا وعادة لا تقلد لي بطل شاجع فطين جيشكم يا ماربي شفنا شرادة والمشاهد تظهر الذل الدفين احتشم وصمت كفا سبو هوادة منت في صف العرب والمسلمين عزر الفاروق يا صحبك حمادة جازلي لعنك ولعن الوالدين منهجك غير الذي خطوا مداده عترة المختار وحفاد الأمين ارتضيت الذل في كامل إرادة والله انت عقب محمل لعنتين أو تموت بعار يا خاين بلاده خايب وخاسر خسر دنيا ودين من يبي عرضه وأرضه والسيادة بشره بالخزي والخيبة يقين ذا جوابي جاك وانت بغى زيادة جاك مني زود يا الوجه الهجين